السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما مع المشاكل تاع la pression تاع carburant. لوغان هذه ancien زبون جانا من ولاية بومرداس، عنده مشكلة في la pompe تاعو. قال لك الصباح نضرب نكره. normalement تضرب، شحال تضرب الصباح؟ شحال تضرب؟ نضرب 20 خطره، 30 خطره. ايوا، دائما في عملية تشخيص يا جماعه، دائما الواحد يبدا بالخطوه الصغيرة ويروح للحاجة الكبيره، ما يبداش بالكبيره ويجي marche arrière. نبداو ب la pression تاع l'essence. la pression تاع l'essence فيها deux barres. le test تاعنا نديروه لتحت. كيما ذكرنا، كاينه la pompe à essence دير مشكل تاع la pression، كاين التويوات هذونا، كاينه le clapet de retour اللي يجي هنايا، وهذه لقينا فيها مشكل اخر. راكم تشوفوا في هذه الخط الكحل هذايا، هذا الخط الكحل هذايا، كاين هذايا، هذا راه مشقوق، شوف هذا يضيع la pression. دوكا كي نديروا le test هنايا في الارض نشوفوا تاعنا كيفاش غيدير. اش عرفتوا؟ شوف، روح عاود تشوف وقرب التليفون مليح. شوف كي راه يضيع. هذه هي، impossible باش تطلع la pression عنده 4 بارات. هذه كاع ما طلعلوش 4 بارات، تبقى دائما في ال 2 bars. صافي، c'est bon. هذه من الحوايج اللي الضرورية والاساسيه اللي باش تشغل سيارة عنده la pression باش تطلع، وهذه ما تخليهاش تطلع. يسمى هنا لو كان يروح يريقل les doigts، يدير برمجه، يدير واش يحب، ما تنوضش، يسموها ما تنوضش، لازم يتخدم هذا. السلام عليكم ورحمة الله. هذه اللي لقينا فيها الفلتر هنا مطرطق هنايا. كي لقيناه مطرطق هنايا يا جماعه، درك هذايا هذا من الاخطاء المهنيه، هذا من الاخطاء المهنيه، ما جات الصدفه. شوفوا هنا يا جماعة واش يصرى، شام دايرين له vis. هذا ال vis على دايرينو باش يسيبريميو ال clapet de retour. يسيبريميو ال clapet de retour، يسمى هنايا la pression directement تطلع هنايا. واش صرا؟ بدا الفلتر هو اللي دار choc. يسمى هنا ممكن clapet de retour تاعو هو اللي رايح، يسمى راحوا داروا سيبريموه له هنايا. هذه يا جماعة ما تدارش، هذه راه طرطقت له. هذه يسمى في الحالة هذه كي يبدل ال flotteur باش تبان est-ce que les injecteurs داو un choc ولا ما داوش un choc، parce que ممكن les injecteurs ثاني يعودوا داو ال choc من هذه. يا جماعه، الخدمة هذه ما تخدموهاش. clapet de retour ما يتسيبريماش، الفلتر ما يتسيبريماش، تسيبريماهم رايح تطرطق les injecteurs ولا كيما هاك الفلتر طرطقته. هذه هي اللي نقولها لكم.